عسلامة ومرحبا بكم في برنامج ماما يونفون. معايا أنا مامي حياة. تشوفونا كل نهار الأحد من 2:30 على موقع الويب وصفحة فيسبوك ماك سونتي. نحكيو اليوم على المرأة الحبلة بعد الولادة بخصوص التجميل مع الدكتورة بيا بوريشة. مرحبا دكتورة. شنجم تنصحنا بالنسبة للمرأة بعد الولادة بالأخص؟ خلينا نبداو المرأة الحبلة. خد بيان سور نبداو حبلة ومن بعد نولدو. دونك نبداو من الأول. المرأة الحبلة شنو لازمها تعرف؟ ان جينيرال النساء اللي انسانت ما يعطيوهمش بوكو دو كونساي سورتو بخصوص التجميل، وانت تعرف المرأة ان جينيرال ديما تحب روحها جميله، وحتى كان تولي حبلة يقولها ما تعملش هكا وما تعملش هكا باش تعملهم. دونك اعطينا شنو لازمنيش نعملوا وشنو نجموا نعملوا، شنو يعوض الحاجات اللي ما نجموش نعملوهم. به نبداو اول حاجه اللي هو شنو نغسلوا الجل دوش والصابون اي لي ديماكيون. ديما لازمنا نعرفوا الجل دوش المراه الحبله البو نتاعها اللي بلوز ايريتابل، دونك حساسه اكثر. دونك نحاولوا نعوضوا لي جل دوش العاديين نتاعنا بان سافون سور غرا. دونك باش تمشيو للفارماسي تلقاو سافون سور غرا يبدا تري دو. كيف اذا باش نعملوا ديماكيون ردوا بالكم اللي ديماكيون اللي تلقاو فيهم كلمات باش نعطيهم لك اللي هي لو فينول ولا لو تريكلوزان. دونك الكلمات هذم يجموا يكونوا دي بيرتورباتور اندوكرينيان. اش معناها بيرتورباتور اندوكرينيان؟ معناها كاريمون يوصل للبيبي يجم يتضر في التكوين نتاعو كسوا جينيتال والا حتى لو ديفلوبمون نورو بسيكولوجيك نتاعو. دونك نردوا بالنا من لي بيرتورباتور اندوكرينيان. دونك فما كلمات اللي باش نعطيه لكم نحبكم تشدوهم، والا كيف انا باش تكتبوا في ورقه وكل ما تقراو الكلمات هذم ما تاخذوش لي شامبوان ولا لي انغريديون لي كومبوزون هذم من الغراند سيرفاس. دونك تردوا بالكم من لي لانجيت ديماكيونت اللي تلقاو فيهم كلمه تريكلوزان والا فينول كما قلت لكم سو سون دي بيرتورباتور اندوكرينيان. شنو اخر نردوا بالنا من لي دانتيفريس بيان سور ناس كل شيء سنينها. لي دانتيفريس كيف فما هذا ان كونسيرفاتور اسمه لو تريكلوزان كيف سي ان بيرتورباتور اندوكرينيان. دونك تقول لي دكتوره كيفاش باش نشيط سنيني؟ سي با بوسيبل. نحيت لي حاجه اللي مهمه ياسر. ديما باش تلقاو دي زيكيفالون في السوبر مارشي. دونك باش تلقاو كلمه بيو ثبتوا كمان كل الكومبوزون هذا تريكلوزون مش موجود. اي سينون اذا تحبوا باش ما تخافوش بالكل تجموا تستعملوا سكون ابل البيكربونات دو صود. قبل نسي كانوا يستعملوا برشا البيكربونات دو صود ويزيدوا لا بولب دو سيترون معناها القارص تعصروا معاها تخلطوا وتحك سنينك بها. شنو اخر زيادة اللي احنا نستعملوه اللي هما لي كريم. نكبروا شويه تعرف سورتو وقت المراه تولي حبله لي ريد يكثروا شويه سورتو اس نيفو لا. دونك باش تستعمل اون كريم انتي ريد تترمي على الكريم انتي ريد. اي بان سورتو با خاطر لي كريم انتي ريد شنو فيهم لا فيتامين ا. لا فيتامين ا هذا كاريمون الي تيراتوجين. اش معناها تيراتوجين؟ معناها تنجم تتسبب في مالفورماسيون للبيبي دي مالفورماسيون تري غراف توصل للسيسيتي كاريمون. دونك لا فيتامين ا كي تلقاوها دون فو كريم vous ne les utilisez pas. ما تستعملوهمش c'est très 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 dangereux. كيف les acides de fruits تعرف ما باش نسي يحبوا التقشير باش البو نتاعهم تبدا بلو جون كيف دونك لي كريم à base d'acides de fruits vous les évitez يعيشكم. شنو اخر لازمكم تعرفوا les hydratants et les lotions كيف تجمو تلقاو des perturbateurs endocriniens. تلقاو une notion مكتوبة BHT ولا BHA. donc vous faites attention ديما تلقاو des équivalents. راهو باش تلقاو surtout كان تمشيو dans des gammes bio mais نحبكم quand même تقراو خاطر des fois ياخذوا بلابيل bio اما من تالي يغشونا. donc اقراو s'il vous plaît la composition
راهو سي تري امبورطون. البيبي نتاعك سي اون va dire ان بروجي دو في اللي كنتي يجم يحلي لك حياتك كيما تنجم تتعذب من بعد à cause de choses aussi bêtes معناها فينالمون. دونك شنو لازمنا نعرفوا زيتا؟ كلنا نستعملوا دي ديودوران، الاغلبيه نتاعنا نستعملوا دي ديودوران. كيف الديودوران يجم يكون فيه لو سيل d'aluminium اللي هو زيدا ان grand perturbateur endocrinien. كيف دونك on s'oriente sur les déodorants اللي ما فيهمش. دونك en général باش تلقى كيف كيما قلت لكم بيو. كيف لي بارفان نموتوا على البارفان حنا نسي. دونك بارفان فيه دو الكول، فيه زيدا ان كومبوزون اسمه لو فتالات. فتالات est un perturbateur endocrinien. دونك كيف لي بارفان s'il vous plaît تقراو من تالي. en général راهو لي فام انسانت يلوجوا شويه لي بارفان اللي ما يضروش، دونك يبداو سان الكول اي دونك سان فتالات، وقتها ما يقلقش بالكل. تنجموا تفرشوا بيهم، والا ما وارد معناها اللي ادابت دي شوز ناتوريل علاش لي. كيف نتعداو في لي كولوراسيون. الشعر ديما نحبوا شعرنا محلي، سورتو وقت يبدا يطلع لنا شويه الشيب. دونك النساء اللي مازال شعرهم مش كل بالشيب كعبيت هكا يبداو يتعقدوا منهم شويه، دونك يقول لك باش نعمل كولوراسيون. كيف les colorations فيهم des perturbateurs endocriniens كيما le phénol. donc كيف يعيشكم تقراو من تالي، والا vous évitez les colorations. je préfère que les femmes enceintes évitent les colorations، mais نعرف فما بنات qui ne peuvent pas l'éviter خاطر معقدين من اللون هذاك، donc ils vont utiliser. donc عايشكم كلمه phénol تبعدوا منها في les colorants pour cheveux. كيف فما des produits coiffants les lacs etc. باش تلقاو زيدا un perturbateur endocrinien اسمه فتالات. donc كيف تردوا بالكم اقراو مليح من تالي. et puis on se maquille toutes نموتوا على المكياج surtout كان باش نقدموا برنامج. donc شنو نستعملوا fond de teint. fond de teint 71% des fonds de teint فيهم les perturbateurs endocriniens. donc s'il vous plaît mesdames, donc il faut essayer d'aller plutôt على des écrans solaires teintés. وكيف تقراو معناها من تالي اسكو فما les perturbateurs endocriniens اللي سميتهم لكم الكل. et les baumes à lèvres les rouges à lèvres كيف فيهم le perturbateur endocrinien هذا BHA ولا BHT. et نتعداو دونك اخر حاجه لي تريتمون داكني. فما نساء au deuxième trimestre يطلع لهم شويه اكني نتاع لا فام انسانت، جلده نتاعهم على باس دهنيه يعرفوا. في الحبيله تتحير عليهم الدهني بيولي كاريمون حبوب. اي ديريكت باش ترميو على التريتمون اللي كانوا يستعملوه قبل الحبيله. surtout ما تعملوش هكاكا، سي تري تري دانجورو. راهو كان كنتو تاخذوا ان تريتمون ا باز دو فيتامين ا كيما قلت لكم سي تيراتوجين. يعني تيراتوجين معناها مالفورماسيون للبيبي نتاعك، يولي مالفورمي سيسيتي دي شوز تري غراف يعيشكم. دونك فو نو بروني با دو تريتمون نتاع الحبوب، ما تمشيو لطبيبكم باش يعطيكم ان ايكيفالون. ولي زيكيفالون يتعطاو كان في الدوزيام تريمستر. دونك يعيشكم اون في با نيمبورت كوا. فما اكني نمشيو نعديو سي تري امبورطون. اي اخر حاجه باش نساء وجيل يموتوا على لي زويل اسينسيال وكالروايح مفوحهم يحطوا في بدنهم والكل. Voilà, les huiles essentielles الاغلبيه نتاعهم كيف سون نيوروتوكسيك للبيبي. دونك انا ما نحبش نقول لكم ان هما نيوروتوكسيك وان هما تنجموا تستعملوهم خاطر سي تيلمون كومبليكي. ايفيتي يعيشكم، ما تاخذوش لي زويل اسينسيال، ما تدهنوش في بدنكم لي زويل اسينسيال. حاجه برك لويل اسينسيال ا باز دو سيترون اللي هي كونتر لي نوزي. باش نسي في البروميي تريمستر شاكيو من دونك لي نوزي هذم يجموا معناها يحطوا لويل اسينسيال دو سيترون ما يقلقش. Et puis des fois فما des femmes très stressées يستعملوا l'huile essentielle de camomille de lavande avec كيف يتعدى ما يقلقش. مي باش ما نخلوضوش برشا العباد huile essentielle à éviter. خلينا نتجاوزوا المراحل في الحبيله نتاعنا. مالا دكتوره نحب نعرف شنو اللي يصير للمرأة الحبلة معناها وقت الحبالة، شنو يجي يصير لها. فما نساء يحليو بديو محليهم، فما باش اجي يقولك واو ما نعرفش شنو صارك قديش زينت. effectivement عندنا une montée d'hormones. الهرمونه هذه الفيمينين اللي هي الاستروجين تخلي المراه الحبلة عندها صفه شعر انكرويابل. علاش؟ خاطر الاستروجين هذا يخلي الشعر ما يتساقطش. احنا شعر راهو يتساقط ويعاود يطول، يتساقط فيه سيكل حاجه عاديه. اي بان المراه الحبلة شعرها ما يتساقطش، يتساقط من بعد 3 موا من بعد الولاده ولا من بعد لاليتمون. دونك هذيك علاش باش نجيو نحكيو من بعد الولاده شنو باش يصير. مي بوندون لا غروسيس نتاعها شعرها يمحليه به.
توا ندخلوا في شنو هو الخايب اللي يجي يصير لها. دونك احنا لابو نتاعنا elle va se fragiliser في الغروسيس. لي فيبر ديلاستين اي دو كولاجين اللي هما يعملوا ليلاستيسيتي دو لابو نتاعنا باش يتضروا بالهرمون هذه اللي حكيت لك عليها. اي دونك شنو باش يصير؟ باش يصيروا لي فيرجوتور، دونك الشقات اللي تلقاهم في البدن نتاعك. اي ان بليس كوم الكرش تكبر وعندنا دي زون اللي هما هرمونو سنسيبل باش يكبروا، اللي هما لي انش، لي زون كي بروتيج لو بيبي فينالمون يكبروا. دونك وين باش يصيروا لي فيرجوتور؟ الاكثريه يصيروا دونك au niveau du ventre, في les hanches, في les fesses et في les seins. Vu que les femmes qui sont enceintes الصدر نتاعهم يكبر الأغلبية نتاعهم. دونك هذاك الكل باش يصير. الأغلبية النساء يصير لهم 75% des femmes يصير لهم les vergetures. دونك كيما ديما نقولوا احنا les vergetures vaut mieux prévenir que guérir. علاش؟ خاطر ما فماش une guérison des vergetures، ما نجموش نحيهم. حاجة صارت ما تنجمش تتلصق معناها وترجع كيما قبل. دونك بريفنير كيفاش؟ تدخلي الدكتوره والكريمات الكل ما نجموش نستعملوهم، فيهم مشاكل اكسيتيرا. شنو نجمو نستعملوا؟ يبقى نستعملوا دي زويل كيما لويل دوليف، لويل دو نوا دو كوكو، ندهنوا نوت كور، حاجات ساهلين معناتها تلقاهم في كوجينتك. حاجه فوالا وحاجه بيو تو تافي، حاجه بيو اللي انت تعرف معناها السورس نتاعها منين، باش تبداش مخلطه، تدهنها سور لي زون الكل هذم. انا ننصح ديما نسي ادهنوا تو فوت كور، ما فيها بيس. وكان راجلكم يحب يعاونكم كيف يجي يعمل لكم ان بتي مساج، تعملوها 2 fois par jour في الصباح وفي الليل. il faut bien hydrater la peau chez la femme enceinte كيما قلت لكم حساسه اكثر. et puis بعد الولاده quand elle va accoucher نوليو نحطوا كريمات à base de vitamine A acide اللي يخلي تقشير، دونك باش يحسن لا فيرجوتور. شنو اخر نعملو؟ on va faire des traitements كيما الراديوفريكونس والا اللازر والا la lumière l'infrarouge et exactement et également la LED orange. donc هيكم باش يحسنوا لا فيرجوتور، ما ينحيوهاش. راهو لي سيكاتريس دو في يقعدوا مي نحسنوا فيهم. et خاطر لازم ديما نعطيو امل quand même les patientes. et شنو اخر يجي يصير على فام انسانت؟ كيما قلت لك شعرها يحلى. اما من بعد الولاده une fois qu'elle accouche une fois qu'elle finit l'allaitement 3 mois après يصير تساقط الشعر اللي ما طاحلهاش pendant les 9 mois. donc imaginez la quantité اللي باش تطيح، باش تكون كبيره برشا. et وقتها برشا نساء يتعقدوا. ما تخافوش، راهو الشعر هذاك يرجع. surtout إذا تاخذوا لي كومبليمون أليمونتير، التغذية السليمة اللازمة. ديما لازمك تعرف راهو التغذية اللي تاخذها يمشي أون بريوريتي للبيبي نتاعك، مش باش يمشي لك ليك أنت. من بعد باش يمشي إذا أنت فوزاليتي، وإن شاء الله فوزاليتي كيما قلنا عندها برشا دي بيانفي لاليتمون. دونك باش يمشي زاده أو نيفو دو لي بوغ كو لو بيبي يتغذى مليح. دونك ديما لازم يكون عندكم اون كونتيتي داليمون اللي هي صحية أون إكسي باش جوستومون حتى فو شوفو ما يتضروش، حتى وقت يعاودوا يطولوا في صحة. شنو آخر اللي يجم يتضر شي لا فام انسانت؟ يبان لو فيزاج. لي فام انسانت اكثر حاجه لازم يخافوا منها هي لو ماسك دو غروسيس. شنو لو ماسك دو غروسيس؟ ولا احنا طبعا نعيطوا لها كلواسما. دونك سي لي تاش برون، دونك كحوليه تطلع في الجبين، تطلع او نيفو دي جو دي بوميت. نقولوا كلف، الكلف صحيتك الكلف، وتطلع زاده او نيفو دو لا ليفر سوبيريور. دونك هذه اون فوا طلعت الكلف، اون فوا طلع ما عادش يتنحى. دونك كيف vaut mieux prévenir que guérir. دونك شنو تعمل دكتوره؟ شنو الحل وكيفاش نعملوا؟ دونك تردوا بالكم سورتو au 4e 6e mois de grossesse، وقتها اكثر بيريود يجي يصير لك الكلف. دونك شنو تعمل؟ écran solaire maximal، donc SPF 50+، كل ساعتين en couche épaisse كي الماسك تحطه. تلبس شابو كبير ابور لارج، احنا نعيطوا لهم، et des grosses lunettes. malheureusement صحيتك malheureusement c'est la seule solution. وما تقولش راهو il fait gris ما فماش شمس، راهو احنا لا كوش دوزون نتاعنا منقوبه، donc les UV يتعديو. et les nuages n'arrêtent pas les UV، donc les UV باش يتعديو لك حتى si il fait gris. donc s'il vous plaît quand on est enceinte لازمكم ابسوليومون ليكران نتاعكم وما تمشيوش للشمس بالكل خاطر كان طلع لكم الكلف راهو باش تقعد معاه افي. وشنو الحلول؟ سافا اتر دي بيلينغ افي، تقعد كل مره وانت تعمل في التقشير باش تتحسن. تعرف قبل شو نقول شو يعملوا؟ المراه يقول لك اللي عندها الكلف تاخذ محرمه حمراء كي تبدا تولد وكل عرق تمسح بك الحمراء، معناها قواعد، فهمت؟ يتنحى الكلف. Ce n'est pas vrai. Non, ce n'est pas vrai.
سوني با فري. ليه؟ اما نحكي لك على العادات تاع قبل. انا باش نفسر لك الخلاف كيف يجي سcientifiquement parlant. هي الهرمونات قلت لك ولينا عندنا امبريناسيون هرمونال كونت اون اي انسانت، لي هرمون استروجين يكثروا على الاخر، وهذاك يلاكسيلير لا سانتيز نتاع الميلانين. الميلانين هذا سي لو بيغمون اللي يخلي نوليو عندنا دي تاش. دونك يجم يصير الناس الكل بيضه سمراء اللي انت تتصور. دونك تردوا بالكم بيان سور نذكروا اللي الفو سورتو با فير لي غوماج. دونك الحكين في الحمام بالغون دو كران الكيسه، اذا تحك ياسر راهو يصير التهاب، اذا يصير التهاب راهو باش يصير لك التاش. دونك باش عبيد ما يعرفوهاش يبداو يحكوا ويشوفوا حاجه كحله يزيدوا يحكوها اكثر وهي في الاخر تكحل. دونك تردوا بالكم عملوا دي غوماج ديما دو افيك دي كريم. حتى لي غوماج هذاك باللي غران دو سابل ما تستعملوهمش، استعملوا لي غوماج تري دو افيك دي كريم تري دوس، هذاك مقبول. سينون زيد عندكم ليبيلاسيون à la cire chaude interdite. خاطر كيف vous allez vous épiler le visage avec de la cire chaude باش تحرق لا بوم تاعك، vous allez être à risque نتاع كلواسما نتاع كلف معناها. دونك vous évitez هذا. شنو اخر اللي يجم يصير chez la femme enceinte؟ donc les varicosités. les femmes enceintes en général يكثروا que les petits vaisseaux الزرق يبداو في الساقين مخيبهم الكل. دونك كيف نردوا بالنا احنا les femmes enceintes لازمنا ديما ساقينا يبداو surélevé، ما نقعدوش واقفين ياسر. اذا عندنا دي antécédents في العائله ولا نعرفوا روحنا à risque نلبسوا les bas de contention. et اخر حاجه اللي يجم يصير la femme enceinte donc c'est les poils. les poils eh ben يكثروا chez la femme enceinte et malheureusement les femmes enceintes ما عندهمش الحق يعملوا l'épilation laser. donc épilation بالسكر. en attendant بعد الولاده نبداو في l'épilation laser. voilà. حبيت نسألك دكتور بعد الولاده كيف اللحم معناها ترخى تولي الجلده qu'est-ce qu'on doit faire؟ الأغلبية تنسي وبرشا نسي، مش الأغلبية ما برشا نسي يصير لهم غولاشمون. احنا نعيطوا له. دونك الغولاشمون وين يصير ان جينيرال او نيفو دو فونتر. ماك تعرف لا فام انسانت كرشها تكبر اي مالوغوزمون فما نسي ما ترجعش كيما قبل، ما ترجعش بلاد وتبدا تدلدل الى هي تحس روحها كبرت. وحتى راجلها يتقلق من غير لا يقول لها، هي ما عادش تحمل روحها بالكل. صدر كيف بالاليتمون ما عادش يرجع في بقعته يتيح. هي مش مستنسه بالبدن هذا. تذكر بتاتر امها، تذكر عبيد اكبر منها برشا وما عادش تحمل بدنها، تولي حتى مع راجلها ما عادش كي العاده. دونك هذاك يتسبب في مشكله نفسيه كبيره. وبرشا يجيو كاريمون قبل 6 اشهر من بعد الولاده يقول لك نحب نعاود. نقول لهم ليه، لازمك تستنى خاطر الفو اليتي ومن بعد الاليتمون اون فوا صدرك يفرغ من الحليب، خاطر ما نجموش نشقوا عبد عنده حليب في صدره. دونك لازم يفرغ من الحليب. لازم زيد راهو وقت واحد يولد الكرش ياخذ وقت باش تاخذ وقت باش ترجع، تاخذ 6 اشهر. دونك كيف ما نجراوش باش نعملوا العمليات هذو. كيف شفط الدهون فما نسيت اسم ياسر في الحبيله. دونك شفط الدهون ما يتعملش ديريكتومون خاطر هو وحده راك باش تضعف. سي تو تافي نورمال المراه تاخذ 12 كيلو 9 كيلو كل وحده قداش في الحبيله وباش تخسرهم بشويه. يفو با واحد زيد يلون في اون هيستوار داكوغ. اما وقتها فريمون بعد 6 اشهر قعدت وشيء مشلفط وشيء مش عاجب الكل. وي فما عمليات يتعملوا وسي فري يتعملوا برشا في تونس اللي هما دونك الشد البطن اللي هو الابدومينوبلاستي. دونك قصان الجلده الزايده وباش تخرج راهو بسيكاتريس اللي هي احنا نقولوا تتغطى في السليب. اسكو انت تقبل السيكاتريس ولا لا؟ مي سي فري كرشك ترجع بلات. بخصوص الصدر كيف اللي يحب يرجع صدره الفوق باش بيخرج بسيكاتريس. donc les cicatrices ديما autour de l'aréole et en T inversé. donc ce sont pas des cicatrices qui sont discrètes. donc اذا تقبل la patiente les cicatrices تقول لك de toute façon cicatrice خير من الصدر ياسر طايح. donc وقتها بيت يجم يكون حل حياتها. et بخصوص شفط الدهون وي اذا من بعد 6 اشهر ومن بعد دي زيفور وحاولت تضعف وما نجمتش بالحق ومتقلقه وي شفط الدهون يجم يعاونك. اما اذا تعاود تاكل من بعد ترجع. برافو. ميرسي دكتور على قبولك الدعوة. ميرسي انتم زاده اللي تبعتونا في حلقة مامون يونفون معايا أنا مامي حياة. نتقابلوا كل نهار أحد ماضي 2.5 ساعة. أما ما تنساوش اسأل مجرب ولازم تسأل الطبيب.